هو ده عنبر كام يا محمد؟ ده عنبر 8 خضار. عنبر 8 خضار محل بقى ده؟ محل 241. 241 احنا في مدخل عنبر 8 يعني في اوله كده المدخل من بره. وحضرتك عندك الخضره دي فرنج وبلدي؟ فرنج وطازه وبلدي. طب فرجني كده عليه. فرنج وطازه. فرنج وفرنج. فرنج وطازه طازه. طازه. هو ايه يعني الطازه دي في حاجه مثلا فيها سعر تاني؟ الصابح في الصابح وفي زايد. ده بيديها بالربطه؟ بالربطه ب 15 و10 جنيه. في ربطه ب 10 وربطه ب 15 مثلا؟ الربطه دي حاليا ب 15 جنيه وب 10 جنيه. طازه دي. تمام. ب 10 او ب 15 حسب الحجم بتاعها. ممكن حد ياخد منك قد ايه؟ 10 ربطات ولا 5 ولا 3؟ ادوم لا بقى. ادوم ايه اقل حاجه؟ اقل حاجه يعني اللي انت عايزه من 5 ل 10. من 5 يعتبر ركوب. وده ايه يا محمود؟ ده كرفس فرنساوي. كرفس فرنساوي؟ كرفس فرنساوي. ده برضو يعني احنا كمستهلكين مصريين في البيت عادي بناخده لايه بقى؟ للشوربه واللحوم والحاجات دي كده. للشوربه. بكام الربطه دي؟ ب 15 20. الخضره ده محمود بتجي لك يعني ايه طازه؟ طب ليها موسم؟ مواسم الشتاء. الشتاء الشتاء يعني انا شايف حاجه ما شاء الله صبحة يعني حاجه ما شاء الله يعني حاجه منوره كده. ده الصابح ده ايه ده؟ ده كرفس فرنساوي برضه. كرفس فرنساوي. طيب ماشي. ده ريحان. ريحان. الريحان طب بتبيعه ازاي الثاني بالربطه؟ ده بالحزم. انا مش اخد بالي. ب 5 جنيه. ب 5 جنيه. ما شاء الله دي حزمه كبيره فعلا. صبحه في الشتاء ما شاء الله. انت بتبيع بقى ايه العدد ده؟ الحزم عادي كده على بعضه. بالعدد الحزم. بالعدد. تمام ما شاء الله. ده زعتر. ده زعتر. بكام الزعتر؟ الربطه دي ب 50. 50 في 10. 10 55 على فيها 10 ايه بقى يا معلم؟ 10 ربع. 10 ربع. فيها 10 ربع الربطه ب 5 هي كلها ب 50. ده قص احمر مشرشف. كام ده عمسك؟ ده ب 8. 80 ب 80. القفص القفص ده كله كده ب 80 الاحمر. في بيبقى منه اخضر كده بنفس السعر يا معلم؟ لا هو اقل 20 جنيه. اقل شويه او نفس السعر؟ قريب قريب. ده بيبقى للزينه و زينه السلطات اللي هو خاص فرنج يعني. خاص فرنج بالظبط. تمام حضرتك. لكن الخص الصيني ده فيه اقبال مننا مصريين؟ لا الصين ما بيستخدموش. ها المصريين كله صيني. وانت بتبيعه بالحبايه؟ ده بالقفص على بعضه. بالقفص. ده بالقفص. بعد اذنك كده ايه لو خدنا واحده كده ايه يعني نبين بس ايه شكلها العام يعني زي الخص بتاعنا كده لما بيتفتح كده ويبقى ليها قلب شويه عن ال ده زرع. لكن هم ده زرع ايه؟ زرع الصيف. زرع الصيف. زرع صيفي. موسم الصيف. لكن الشتاء وقلب مليان كده. يعني النظام برضو الخاص الصيني نفس الخاص البلد بتاعنا بس استخداماته تختلف. الاستخدام بتاعه يختلف. اهم حاجه كل واحد وقلبه. كل واحد وقلبه. كل واحد هو وضميره. ضميرته بقى قاعد اللي هو عايزه. الكرنب الاحمر يبدا معاك من 120 ل 150. اللي ايه بقى الشكاره؟ الشكاره على بعضيها. هي الشكاره فيها قد ايه؟ الشكاره فيها 8. الشكاره فيها 8 سواء الاخضر ده او الاحمر. الاحمر فيه من 8 ل 10. الاحمر. والاحمر بكام؟ الاحمر سعر 100. الابيض يبتدي معاك من 120 ل 150. ب 120 ل 150. برنيكا محمود؟ بالبرنيكا على بعضيها كده. عامله كام؟ 100 جنيه. 100. 100 فيها كام؟ فيها 10 12. 10 10 10 او 10 حبات. صباح الفل يا حاج. صباح الفل يا حاج. كتر خيرك الله يكرمك. شكرا يا محمود. تعال شكرا. شكرا.